الدواء بالوضع السابق. تقدر ترجع له سيد. مستحيل اقدر ارجع بعد. خلي شي ذولا الجهال ويانا. وقف السيارة. ما نقدر نعوف المكان وحتى على ابويا. ليش هو وين بابا؟ الدواء شافوه. اثنين شرطة جوال. تعرف تقاتل؟ أنا ما أعرف أنتم منو. احنا الزلم اللي قتلنا كتالة عمك. باوع منيح حتعلم بسرعة. ارفع ساك لي فوق وخلي عينك لي فوق دايما. فريق اصوات نشوفكم تروحون وترجعون بالمدينة، على شنو تدورون؟ شو بعد صوات؟ قبلنا كلكم ميتين. شنو مهمتكم؟ هاي المنطقة كلش خطرة، الدواعش يقدرون بأي لحظة يبون طريقة بيها. مهمة كنا رايديها، مهمة أنا خططت لها. لازم نهجم عليهم وحدنا. صرنا قريبين سيدي. ديروا بالكم! العراق بلا صدام وغرب ارهابيين محتاجين كل فرقه. روح قاتل! أنا ما أعرف وين رايحين، ما أعرف شنو مهمتنا، ما أعرفك، ما أعرفكم كلكم. ليش أسمع كلامي؟ إحنا زلمة زينة.